ديرها هكذا. لا ماشي هكذا. هكذا تفيلمي. هاك لا فامي هاك لا فامي هذا تاعك لا فامي هذا بلونش. باك بوكا يا ولدي صار فيسبوك هذا هو. ماشي هي خدمتك. ماشي هي خدمتنا. عنده واحد الشباب لهم من الفوق، شباب هذا كيفاه؟ لهم من الفوق. بين هاك خو هادو ندوم الحراش ايفون لا هذا الباب الواد. لا الحراش شو تكره كاع القربه. هاي السبه الاخرى تاع انتيوا تاهي كاين بزاف اللي فيلم هذا. كاع هذا معين شويه اونجيريا. عندهم كاع الحراش. Ja, ze zijn het al twee maar ja, die ene... Nee. الفيلم هذا تاعي اتس جود ها. هذا ندوه الحراش نبيعو. وي اون با بس اللوب افونت 100 بوزلو دي؟ Nee. يا 100 50 ميرسي ميرسي لي بوات اوكي 50. Oh, moet je ze niet hebben? ندير حالو ب 50 ندير حالو.